إذا السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي دونك غادي نديرو غادي نافونسيو شويه في لو كور ديال لا ستاتيستيك وغادي نشوف لو كا فاش كيكون عندنا لو كاركتير اي كونتينيو. دونك لا فيديو اللي فايت درنا لو كاركتير اي ديسكريت. ميتنون فاش كيكون عندنا لو كاركتير اي كونتينيو. بيان سور في هاد لا فيديو هادي شنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو ليفيكتيف كيمولي، لا فريكونس كيمولي، لو بورسونتاج، وفي التالي نديرو لا بريزونطاسيون غرافيك ديال هاد ليكزومبل هذا اللي غادي نديرو عليه لابليكاسيون ديريكت ديال هاد لي ديفينيسيون. دونك درنا هاد ليكزومبل باش اي ديفينيسيون درناها نعطيوها ليكزومبل هنا نديرو لها لابليكاسيون ديريكت ديالها. دونك عندنا برومييرمون دونك هنا عندنا ليفيكتيف. دونك ليفيكتيف de la classe II et le cardinal. Donc هو هذاك لو كاردينال ديال ليماج ريسيبروك ديال هاد الانترفال XI. دونك نوطي ان دونك تنوطيو هنا ان. دونك في هاد ليكزومبل هذا عندنا لي سالير ديال واحد لونتربريز. دونك عندنا ما بين 400 و 600 عندهم في ليفيكتيف دونك 20. دونك ليفيكتيف تنقصدو به هو هاد لو نومبر. داكوغ. دونك هنا عندنا فاش كنقولوا واحد لا سيري ستاتيك تنوطيوها. مثلا هنا عندنا في هاد ليكزومبل لا سيري ستاتيك ديالنا هي اي ان. تنوط هكا. عندها واحد لوطر نوطاسيون نقدروا نوطيوها سي اي ان، حيت هاد السي اي هذا شنو هو اكس اي موان 1 بلس اكس اي سور 2، يعني هو لو سونتر ديال هاد الانترفال. دونك لا سيري ستاتيك راه تقدر تنوطا اي اي ان اي ولا سي اي ان. دونك هادي تو سامبلومون سي كوم اون رومارك. دونك دابا ندوزو ليفيكتيف كومولي. L'effectif cumulé en II, donc قلنا هو ليماج ريسيبروك ديال اش؟ ديال لا ريونيون ديال اي جي من جي ايكال 1 حتى ل اي، و تنوطيوه كرون ان اي. دونك نوطي ان اي ايتيكال اش؟ ايتيكال سيغما من جي ايكال 1 حتى جي ايكال اي ديال بوتيت ان اي. داكوغ. دونك مثلا باش كنقول لك ان 1، دونك باش نكالكولي مثلا في هاد ليكزومبل ان 1 وغادي نعوض بهادي. دونك ان 1 يعني جي ايكال 1 حتى جي ايكال 1 ديال ان 1. دونك غادي تكون عندي هي 20. دونك هنا هي 20 غتبقى لي هي 20. داكوغ. فاش غادي نمشي ل ان 2، دونك ان 2 غادي ندير 20 بلس 96. دونك انا عندي 20 زائد 96. دونك فوالا هي 116. دونك هكا غادي نعاود نمشي ل ان 3. دونك 116 زائد 52. دونك انا عندي 1 8 وانا عندي 6. دونك 168. 168 زائد 17. دونك فوالا 168 زائد 17 غتعطيني 185. ديما قلنا في هذيك لا كولون التاليه اللي تنلقى. دونك هذا هو ليفيكتيف توتال. في ليفيكتيف كومولي فاش كنمشيو للتاليه دونك هذاك هو ليفيكتيف توتال ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. دونك دابا كيما تشوفوا دونك هادو راه دي ديفينيسيون بساط كنلقاوهم بساط. لا فريكونس اوسي. دونك لا فريكونس عندنا كنوطيو اف اي ايتيكال ان اي سور ان. دونك هاد لي رولاسيون هادو راه كيما شفتو في لا فيديو اللي فايت راه بحال لو كا ديسكري بحال لو كا كونتينيو. دونك ما كيتبدل لنا والو. داكوغ. دونك عندنا اف اي ايتيكال ان اي سور ان. غادي نطبقو هاد لا رولاسيون هادي. دونك ان اي سور ان سي كوا؟ هي ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال عندنا هو 185. دونك هي هادي ليفيكتيف توتال ليه. داكوغ. دونك تنحسبو ليفيكتيف كومولي تنمشيو لا كونتين تلقاو ليفيكتيف توتال. دونك غادي نمسح هاد لابارتي هادي. دونك قلنا لا فريكونس ديالنا كنوطيوها اف اي. دونك سي مثلا اف 1. دونك فوالا اون هنا. دونك اف 1 شنو هي ان 1 على ان توتال. دونك هي 20 على 185. داكوغ. غنحسبها كالكيلاتريس ونكتبها هكا صافي. دونك عندي اف 2 هي 96 على 185. 52 على 185. 17 على 185. داكوغ. لا فريكونس كومولي. دونك لا فريكونس كومولي نقدر نجيب هادي نحطها هنايا 20 على 185 ناجوتي لهادي ونحطها ناجوتي ونحطها ولا كندير لي تنطبق هاد لا غولاسيون هادي. داكوغ. دونك هي سيغما ديال اف جي. داكوغ. ولا كندير ان اي على ان صافي دير ليفيكتيف كومولي على ان. دونك سي لا ميم شوز. داكوغ. دونك هي 116 على 185 168 على 185. وهنايا واحد. ديما في ليفيكتيف كومولي في لا ديرنيير كولون تلقى لو 1. داكوغ. تلقى 1.
دونك هنا عندي البورسونتاج بأي تنحسبو. دونك عندنا بي هنايا شنو يساوي لنا؟ تيساوي لنا 100 فوا اف اي. دونك هاد لي رولاسيون راه شفناهم في لا فيديو اللي فاتت. دونك راه سي لا ميم شوز كو بحال لو كا كونتيني، بحال لو كا ديسكري، بحال لو كا كونتيني في هاد لي شوز. داكور. دونك راه درنا لابليكاسيون ديالي. دونك هنايا نضرب 100 فوا اف اي فوا لا فريكونس. دونك غادي نعطيكم لي ريزولتا. دونك هنا غادي نلقى 10.81%. داكور. غادي نلقى 51.8%. هنا عندي لو 28,11. وهنا عندي 19.19%. دونك 100 فوا اف. داكور. دونك توجور 100 فوا اف. فوالا لو اف اي اللي عندي تنضربها في 100 وتنحطها. دونك هذا هو لو بورسونتاج ديالنا. هذا لو بورسونتاج هذا تيساعدني الا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون في لو دياغرام اون سيكتور ولا شي حاجه. داكور. دونك ميتنون درنا لابليكاسيون ديريكت على هاد ليكزومبل. دونك هاد ليكزومبل هذا نيس غادي نديرو ليه لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك هنا فاش في لا بريزونطاسيون غرافيك، دونك توجور فاش كيكون عندنا لو كاركتير كونتينيو، دونك عندنا كنديرو ليستوغرام ولا لو دياغرام اون سيكتور. دونك عندنا هاد ليكزومبل هذا بيان سور عندنا لو كاركتير كونتينيو. دونك غادي نديرو ليستوغرام ونديرو لو دياغرام اون سيكتور. دونك ليستوغرام هنايا تيكون تريبريزونتيو ليفيكتيف اون فونكسيون ديال لا موداليتي. بيان سور هنا في ليشيل السلم تنديرو هنا السلم. بيان سور هنا يقدروا يكونوا ماشي مرتبطين، يعني انا ندير سلم وهنا سلم ما كاينش شي مشكل. داكور. دونك هنا عندي هنا مثلا انا نقدر نختار نبقى هادي ب 200. داكور. وهنا نعاود واحد ليشيل اخر pour présenter l'effectif. نبقى هادي ب 10 20 30 50 60. فوالا. دونك ليستوغرام تيكون على هاد الشكل هذا. دونك هنا تنشوفو الانترفال 400 600. دونك عندو 20. دونك تنمشيو حتى لهنا. فوالا. دونك هكا تنبقاو ريبريزونتيو. دونك تنمشيو عاوتاني 600 800 عندو 96. دونك فوالا جوسكا ايسي باغ اكزومبل. عاوتاني عندنا 852. عاوتاني عندنا 1200 عندو 17. دونك فوالا. و تنلقاو ليستوغرام ديالنا. دونك هذا هو ليستوغرام ديالنا. دونك فاش كيكون عندنا لو كاركتير كونتينيو تنديرو قلنا يا ليستوغرام ولا تنديرو لو دياغرام. دونك فوالا دابا عندنا لو دياغرام اون سيكتور. دونك لو دياغرام اون سيكتور شنو تنديرو؟ دونك عندنا ليفيكتيف على ليفيكتيف توتال فوا 100. دونك كنريبريزونطيو هاد لي فالور هادو في هاد لو دياغرام اون سيكتور. دونك كيما كتشوفوا هاد لا فيديو اللي شفنا درنا لي فاش كيكون عندنا لو كاركتير كونتينيو ليفيكتيف كيميلي لا فريكونس ودرنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك الفيديوهات الجايه غادي نافونسو شويه في لو كور ديال لا ستاتيستيك. نتلاقاو ان شاء الله.